Donc هنا من بعد ما قدينا ال product page ديالنا وال offers، غنجيو لل funnels، غنديرو new funnel، غنختارو هنايا هاد blank template، هنايا نختارو la langue، نديرو Arabic، بقينا نكليكيو على next. هنا نديرو شي سمية لل كروك مثلا. وهنا نديرو ال currency، alors نديرو الريال السعودي، سعودي ريال، ونديرو open funnel. كنسمي déjà درتها. او دابا هنايا هذا هو l'espace ديال فين غنكريو les pages ديالنا. Donc هنا قبل ما نكريو les pages تقدروا تجيو لل settings وتجيو لل payment gateway، وهنا تختاروا COD وديروا save. Tracking و ال domain غنشوفوهم من بعد فاش غنبغيو نلونسيو la page ديالنا. Donc بالنسبه لل tracking تنمشيو باش نديرو la création ديال la pub ديالنا في ال plateforme اللي غنديرو بها l'advertising، هي فين غنجيبو ال pixel. Alors ال settings باقي غنرجعو ليه، donc نبقاو في ال builder هنايا. Alors اول حاجه غنديروها، نديرو plus، نزيدو واحد ال page خاويه، blank page، ونزيدو aussi، يعني كنكليكيو على هاد ال plus هادي كترجع لهنايا، كنكليكيو عليها وكنختارو thank you page. Donc في ال funnel ديالنا غتكون عندنا واحد la page اللي غنحطو فيها ال content كما قلنا ديال ال product وال express checkout، و thank you page هي la page اللي كيدوز ليها ال customer من بعد ما كيكوموندي. Alors دابا نكليكيو على save وندخلو لهاد la page هادي باش نبداو نقادو في les sections ديالنا. Alors قبل ما نقادو في les sections غنختارو ال product اللي كنا كريناه هنايا، بقينا نجيو نكليكيو على هاد plus وهنا نكتبو column، اولا كتجي كتختارها directement هنا، كتكليكي على هاد column وكتختار هاد single column وكدير drag drop. هنا عاوتاني كتزيد واحد l'image، image section ولا image element، كنحطوها هنا، c'est bon. دابا كما كتلاحظوا جاتنا في right، donc خصنا نجيبوها لل center. Donc كليكيو عليها، نجيو لهنايا في ال style ونكتبوا alignment. Après خصنا نقادو ليها ال width، يعني ما تكونش تشد لينا كلشي، تشد لينا غير واحد 80 pixels للوسط. Donc نكتبو هنا ال width، نهبطو نقلبو على width هي هادي، نكتبو هنايا 800 pixels، صافي. Alors دابا عندنا l'élément ديال l'image، donc نقدروا نزيدو les sections ديالنا، mais قبل غير خصنا نجينيريو les sections ديال هاد ال product هذا. الا كنتو عقلتو شفتو في l'exemple اللي قبل، كنا قدينا ديال ديك l'appareil اللي كدير l'économie ديال ولا كتسيفي لينا power ديال l'électricité. Alors دابا حنا خدامين بهاد ال product ديال الصراصير، donc خصنا نعاودو نجينيريو هاد les sections. Donc انا déjà حطيت ال prompt ديالي، donc هذيك ال prompt اللي كنت شفت معكم وعطيتو الصوره ديال ال product، وهذه هي النتيجه. Donc عطاني هاد les images هادو. Donc هادي section الاولى، هادي ال section الثانيه، وهادي ال section الثالثه، وهادي ال section الاخرانيه. Donc عندنا 5 des sections، 1 2 3 4 5 6 des sections. وعندنا 6 des sections. Donc déjà زدت واحد la section هنايا ديال feedback، راه لقيت ما كانتش في هذيك ال prompt اللي كنا درنا قبل، donc راه زدت هاد la section ديال feedback. Donc هنا ولا عندنا ال hero section، before after، problem solution، how to use، features و feedback. C'est bon. Donc غنتيليشارجيو هاد les images هادو، كليكيو على هاد l'image ونديرو download، تيليشارجيوهم ب6. Après غنرجع للبلاصه فاش كنديرو. ولا ال builder ديالنا ونديرو add image. نديرو واحد الطريقة اللي هي انه غادي نكونفيرتيو هذوك les images باش نقصو ليهم في ال size ديالهم، وكنحولوهم من الصيغة ديال ال PNG للصيغه ديال ال WebP. Donc هما فاش كتيليشارجيهم هنا في ChatGPT كيكونوا بالصيغه ديال PNG، وحنا تقدروا تجيو لهنايا تكتبوا مثلا PNG to WebP، اولا تيليشارجيو هاد ال logiciel هذا اللي سميتو Format Factory اللي كدير فيه نفس العمليه. Donc كتجي هنايا كدير WebP وكتختار les images ديالك، وغنجي لهنايا نختارو هاد les images اللي تيليشارجينا، نديرو open ونديرو OK ونديرو démarrer. Donc هنا les images ديالنا تكونفيرتا. غنرجع لل Lightfunnel، غنكليكي على add image وغنكليكي على upload image، وغنجيو البلاصة فين تكونفيرتاو دوك les images وغنختارو ال section الاول اللي هي هادي، اولا تقدر تابلوديهم كاملين ابخي كتسيليكسيوني وحده بوحده. حنا نابلوديهم كاملين، غنختارو دابا هاد ال hero section وغنزيدوها هنا. Donc هادي هي ال hero section ديالنا. نحاولو نديرو responsive ديال الموبيل باش يبان لينا كلشي. C'est bon. Donc هنا عندنا شوية ديال ال padding الفوق غنحيدوه، نديرو zéro باش يتحيد هاد l'espace لي الفوق. نحيدو هنايا حتى هو، نحيدو هاد 20 zéro في ال column. Donc كتلقاو déjà في par défaut في l'élément ديال l'image كاين واحد 40 في ال padding فوق، وعاوتاني في ال column حتى هي كاين واحد 20. Donc نحيدوهم كاملين باش تجي لاصقه الفوق. ولتحت aussi نحيدو الا كانت شي حاجة باش les éléments ديالنا يجيو لاصقين. Donc هنا نشوفو ياك ما كايناش شي حاجة لتحت. Donc ال padding ما كاينش، zéro zéro zéro. Donc مزيان. Donc هنا نبداو نديبليكيو هاد l'image هادي، ونجيو باش نختارو section الثانية. Donc حنا نشوفو la section نقدرو نختارو. Donc هادي ديال ال problem solution كيبان لي احسن تكون تحت ال hero section. Donc نزيدوها هي الثانية. ابخي كنديرو section اخرى، نديرو duplicate، نمشيو لهنايا نمسحو عاوتاني هادي، نزيدو ممكن آراء العملاء ليش تختار طريقة الاستخدام. Donc نزيدو هاد ليش تختار بيتك، عاودو نديبليكيوها، نزيدو طريقة الاستخدام ولا الاستعمال، حدد الأماكن، اختار الأماكن اللي تظهر فيها الصورة، الزوايا، مزيان. عاودو نديبليكيوها، نحيدو هادي، اختارو reviews. Donc reviews تقدر مثلا تقول ليه بدل لي هاد les images هادو. هنا في ChatGPT كتجي كتسيليكسيوني ديك l'image كدير edit، هنايا كدير هاد select، كتسيليكسيوني هاد les images هادو، ولا بلا ما تسيليكسيوني تقدر غير في ال prompt تكتب ليه، تقول ليه change profile image. Donc هنا بما تجينيرات l'image ديالنا نرجعو لهنايا. Donc هادي هي landing page ديالنا. دابا شنو خصنا checkout ولا l'express checkout، وغادي خصنا واحد ال bouton اللي غتبقى تسكرولي باش هو une fois كيبغي كوموندي كيكليكي عليها وكتهبطو directement checkout. هادشي اللي غنديرو دابا، نجيو نديرو add هنايا، نختارو sections ونديرو form. كما هنايا form. Donc هادي هي ال form ديالنا، ناخدوها drag drop ونحطوها تحت من هاد l'image. C'est bon. Alors حتى هي خصنا نديفينيو ليها ال width ديالها، نديروها 80. 800 pixels باش يكون عندهم نفس ال size، ولا نخليوها auto، c'est bon. Donc هادو هما les offres اللي كنا درنا، هما طلعو علينا في ال bundle 160، 199، 259. مزيان. توصيل مجاني، توصيل مجاني، العرض الأكثر طلبا. Donc خصنا نفرقهم واحد شوية حيت جاو لاصقين. Alors نقدرو نشوفو، نجيو لل style، style هي هنايا، نختارو هنايا نديرو gap layout. Donc تقدروا تحطوهم بحال هكا ولا يكونوا بحال هكا. حنا نخليو هادي باش تطلع لينا ديك ال gap. الى auto. نخليوهم بحال هكا. Donc هنا تقدروا تقلبوا هاد les offres، عندكم direction. OK، هنا نجيو لل gap، هنا فين غنفرقوا هادو باش تكون واحد l'espace بيناتهم. نزيدو ليهم واحد شويه بحال هكا، c'est bon. Donc نديرو save باش يبقى عندنا هادشي. للطلب دخل المعلومات مزيان. Donc هادو خصنا نترجموهم. Full name، اسم كامل، remplace. هنايا عاوتاني l'adresse تا هي. Donc انا كندير translate بهاد l'application هادي، تقدروا تيليشارجيوها، سميتها Reverso. Donc après ما تانستاليوها غتجيو غتكليكيو على le mot اللي بغيتو ديروا ليه translate، كديروا contrôle C جوج مرات بحال تكوبيو، ولكن كديروها deux fois، وكطلع لكم هاد ال fenêtre هادي. Donc العنوان remplace و ال phone number. Donc الهاتف الا شفتو جانا في ال left خصنا نردو right. Alors هنا نجيو نقلبو على ال direction، ال direction هي هادي، نديرو right to left، c'est bon. Donc دابا مزيان، express checkout ديالنا مقاده. دابا المشكل اللي هنا عندنا في ال couleur. Donc هنايا خدمنا بالاحمر والصفر، وهنايا عندنا بالزرق. Donc خصنا نبدلو هاد ال couleur ونبدلو حتى هاد ال bouton حتى هي خصنا نديرو ليها translate. Donc هنايا كنجيو كنكليكيو وكنديرو contrôle C جوج مرات وكنديرو remplace، c'est bon. هنا كيبقى لينا نبدلو ال couleur ديال هاد checkout. وغنجيو لل style، هنايا كنجيو لل primary color وكنبدلوه لل couleur اللي بغينا. Donc حنا نشوفو شي couleur اللي نقدرو نديرو في checkout. نشوفو هاد الصفر كي غيجي. Donc je pense la seconde couleur، لا primary color. هنا نكليكيو على ال value، وهنا نحاولو نختارو شي couleur اللي قريب للتيم ديالنا. نشوفو الحمر، نحاولو ناخدو نفس ال couleur اللي عندنا هنايا. C'est bon، هذا جا مزيان. Donc ال hover color تا هو خصنا نبدلوه ولا نخليوه، ماشي مشكل، حيت déjà هنا في الموبيل ما كيبانش، donc ما كايناش la souris، donc واخا ما كاينش ال hover. Alors كيبقى لينا غير ال click. Donc الا كان ال couleur ديال ال click خصنا نبدلوه. ونجيو نكليكي على هاد ال bouton، نشوفو default hover clicked. Donc في ال clicked خصنا نشوفو ال color ديالو، نديرو background كاينة clicked، ما كاين حتى couleur، نخليوها désactivé، ماشي مشكل، ونديرو save. C'est bon، هادشي اللي عندنا نبدلوه في landing page. Donc حتى لهنا كنكونو سالينا la création ديال landing page ديالنا. Donc دابا يبقى لينا small details اللي غادي باقي نقادوهم. تقدروا تكبروا هاد ال titre، هذا ما كيبانش مزيان. نقدروا نجيو ال size هنايا، نكتبو size، نكبروه واحد شويه ونديروها en gras ونحطوها في ال centre. هنا نديرو ال font هنايا، ال width نديروه en gras، نقدرو نديروه في ال centre باش يجي باين بحال هكا. Alors بقى لينا نبدلو ال font. نجيو style هنايا، نهبطو نقلبو على ال font اللي هو هذا font family. Donc هنايا كليكيو على هادي، نجيو لهنا ونختارو ال font ديالنا. C'est bon. Donc نتوما كتختارو ال font اللي بغيتو. Ça marche. حتى لهنا كنكونو سالينا Express Checkout، سالينا ال content ديال landing page ديالنا. C'est bon، كنديرو save. دابا غنرجعو لل builder وغنلينكيو هاد la page هادي من هنا مع thank you page، باش une fois ال visiteur يكليكي على اشتري الان ولا donc نبدلو هاد اشتري الان نردوها ارسال الطلب حيت ما مفهوماش. Donc اشتري الان غنحتاجوها في ال bouton ديال CTA. نديرو هنايا ارسال الطلب، حيت هاد ال bouton ديال باش كنبوشيو les informations، كنصيفطو les informations، ماشي ديال CTA. Alors غير خصنا نزيدو حتى ال bouton ديال CTA، donc نسيناها، نحاولو نزيدوها حتى هي. نزيدو ال add، نديرو section، نديرو CTA، نكتبوها هكا، ناخدو هاد CTA هادي نجروها drag drop نحطوها لتحت، صافي كنديرو save. هاد CTA bouton نقدرو نسميوها buy now ولا اطلب الان، اشتري الان، نديروها bold. C'est bon. Alors باش نقادو هاد ال bouton هادي، une fois نكليكيو عليها تهبطنا directement لل call to action. كنديفينيو هاد ال call to action بواحد ال ID، custom ID، غنسميوه مثلا نسميوه shop، ونجيو لل bouton ديالنا كليكيو على هاد البارامتر هذا و نحيدو هاد price bundle ونكتبو فيه shop، ونخليو هنا هاد الهاشتاغ هذا. C'est bon، كنديرو هكا، كنقفلو هادشي، كنديرو save وغنديرو preview باش نشوفو résultat final. Donc هنا ما تنساوش ديرو publish ونديرو preview ونشوفو résultat final. هنا ملي كنكليكيو على ال bouton كتهبطنا directement checkout. هنا باقي لينا واحد البارامتر اللي هو نديرو ليها انها تهبط من الاول، يعني ما يكونش داك ال retard باش تطلع، حيت هنايا كاين واحد البارامتر ديال ال scrolling. هنا كتجي كتكليكي في layers، كتختار sticky، كتمشي لهنايا ال setting scroll value وكتحيد هاد scroll value. كدير save باش هكا تكون كطلع من الاول. ولكن هو من الاحسن انك تخليها ما تطلعش في الاول باش تخلي الوقت لل visiteur انه يقرا هاد les informations، يعرف ال product هو الاول، عاد ديك الساعة تطلع ليه ملي يسكرولي لهاد ال section الثاني. donc تقدر هنا تخليها في واحد 300 حتى 700 pixels، نديرو مثلا 700 pixels. C'est bon بحال هكا كيهبط واحد شوية وكطلع. donc une fois كيوصل لل section الثانية كطلع ليه، وفي ديك الساعة ملي كيكليكي كيهبط directement لل checkout وكيعمر les informations ديال checkout. C'est bon هادشي اللي كاين. donc بالنسبة لل thank you page نشوفوها حتى هي. donc thank you page حتى هي نجيو لل section. Donc ناخدو هادي. نقدرو نحيدو فيها هاد الملخص ديال الطلب اولا نخليوه، معندناش مشكل. نقدرو نحيدو هادي. نحيدو هاد les informations ما يبانوش عندنا في store ديال l'email وال number. C'est bon هادي هي، نخليوها بحال هكا ça marche. Donc غنحبسو هنايا، وان شاء الله في next video غادي نشوفو la création ديال les créatives ديالنا، كيفاش نقدروا نقادو واحد la vidéo اللي غنخدمو بها ال publicité ديالنا.